طول السنين دي ما كنتش ببطل اشوفك، كنت بتكبري في خيالي وقدام عينيا. ما بطلتش اشوفك في خيالي يا جليل، كنت بتكلم معاك واقعد معاك واكل واشرب معاك. 20 سنة كنت بشوفك فيهم كل يوم، ما غبتيش عن بالي دقيقة واحدة، حتى في منامي كنت بعبد لك شعرك برضه. بس انت شكلك اتغير، بقيت واحد تاني. اللي معرفني عليك بس عيونك، عيونك اللي كنت بقعد بالساعات ابص عليهم وشوف نفسي فيهم وانا بضحك من الكلام اللي بتقولهولي. وبرضك نفس عيونك دول اللي شفت نفسي فيهم وانا ببكي يوم ما الحكومه جت وخدتك، كانوا بيلمعوكي في المرايه وكانوا بيخوفوا، كانوا بيخوفوا جوي، وجلابيتك ويدك ووشك كانوا مليانين بالدم، وصوت الصراخ كان مالي البلد. برضك فاكره في نفس الليله وولدك بيبكي في حضني على ابوه عليك، وانا ببكي في حضنه على ابوي برضك عليك، مع ان كل الخلق قالت ان انت اللي قتلت ابوي. كذب، كلهم كذابين. قبضت يا حساف، قبضت من قتل الكل، قبضت من حرق البلد والعيلة كلها، قبضت غير حبسك 20 سنة ضاعوا فيها أحلى أيام عمري وعمرك. عايزة تعرفي قبضت إيه؟ قبضت وحشتك يا جليل، قبضت قهرتي لما قالوا لي ان اخوك حسيب خلاك ترفعي علي قضيه طلاق عشان يجوزوك غفران. واتشت، ما تخليش حاجه تفوتك.